يا بنات، ازاي نقدر نتعامل مع بشرتنا الدهنية، وازاي نقدر نتعامل مع اكبر مشكلة بتواجه البشرة الدهنية وهي حب الشباب، سواء حب شباب ملتهب او رؤوس سوداء او رؤوس بيضة. بس خلينا برضو نكون متفائلين شوية، واصحاب البشرة الدهنية يتفائلوا شوية ان بمجرد روتين بسيط كده لو احنا مشينا عليه هنقدر نعمل كنترول على بشرتنا ونتحكم في افراز الدهون واللمعة اللي فيها دي، ونقدر نتحكم كمان في ظهور الحبوب. يعني مش معنى ان انا بشرتي دهنية ان الدنيا خلاص باظت. في الفيديو ده هوريكوا اسهل وابسط روتين انت ممكن تمشي عليه لبشرتك الدهنية وهتتحكمي في الحبوب وافراز الدهون والرؤوس السوداء والرؤوس البيضاء باسهل واقل الخطوات، من غير بقى زحمة الفيديوهات وزحمة المنتجات الكتير اللي حوالينا دي. تابعيني بقى كده لاخر الفيديو وانا هبسط لك الدنيا خالص. انا دكتورة دينا محفوظ، انا صيدلانية واخصائية تجميل للبشرة والشعر. وما تنسيش اللايك للفيديو لو عجبك، وشير للفيديو مع اصحابك، وما تنسيش تشتركي معايا في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك التنبيهات اول ما اعمل فيديو جديد. واحنا بنتكلم عن الروتين يا بنات والخطوات والبشرة الدهنية، هتلاقوني بقسم لكم البشرة الدهنية لنوعين: بشرة دهنية فيها مشاكل كتير يعني حب شباب ملتهب او مش ملتهب، وبشرة دهنية خفيفة يعني كل المشاكل اللي عندها حبة الدهون الزايدة هي والبشرة المختلطة. اول خطوة معانا في الروتين اول ما هنصحى من النوم محتاجين طبعا نغسل وشنا، فهنغسل وشنا بغسول يكون قوي حبتين في حالة البشرة الدهنية اللي عندها مشاكل كتير. يعني محتاج غسول فيه مقشرات زي السلسليك أسيد، وده أشهر حاجة للبشرة الدهنية. طب ليه أول ما بصحى من النوم يا دكتور محتاجة غسول قوي كده مع إني نايمة ومش حاطة ميك اب ولا أي حاجة؟ بالليل واحنا نايمين ده الوقت اللي الجلد فيه بينشط جدا عشان يجدد نفسه، يطلع الجلد الميت بزيادة ويفرز الدهون بزيادة. طول الليل واحنا نايمين هو شغال، احنا نايمين وهو شغال. طيب ايه هي الغسولات اللي اقدر استخدمها يكون فيها سلسليك اسيد مخصوصة للبشرة الدهنية اللي عندها مشاكل؟ زي فيتشي نورماديرم، وده اشهرهم، الغني بالسلسليك اسيد 5%، وده مقشر حلو جدا هينضف لي الجلد الميت من قلب المسام والدهون كمان، فهيمنع تراكم الجلد الميت ويمنع ظهور الحبوب. في كمان عندي غسول بتاع لاروش بوزيه بس الميديكيتد، لان لاروش بوزيه عندها نوعين للبشره الدهنيه، واحد خفيف وواحد ميديكيتد فيه سلسليك اسيد لو هو متوفر. كمان تالت نوع عندي كويس وهو نيتروجينا ديب كلين اللي لونه اصفر، ده برضو فيه سلسليك اسيد. رابع نوع عندي برضو من الغسولات الحلوة غسول سيتافيل اكني برون سكين، ده مخصوص برضو للجلد المعرض لحب الشباب. طيب يا دكتور لو انا بقى بشرتي دهنية بس ما عنديش مشاكل كتير، ما عنديش حب شباب ملتهب، الرؤوس السوداء اللي فيها بسيطة جدا، او انا بشرتي دهنية او حساسة مش هينفع السلسليك اسيد، او انا بشرتي مختلطة، استعمل غسول ايه طيب غير السلسليك اسيد ده؟ ساعتها انا هجيب غسول للبشرة الدهنية برضو بس يكون خفيف مفيش فيه مقشرات كيميائية زي بايوديرما سيبيا اللي هو الفومينج جل بتاعهم. كمان غسول حلو ولطيف جدا وهو افن كلينسينج جل. كمان حلو جدا الغسول بتاع لاروش بوزيه ايفاكلار العادي مش الميديكيت. خامس نوع حلو برضو معايا من غسولات البشرة الدهنية سيتافيل كلينسينج فوم، سيتافيل العادي مش سيتافيل بتاع الاكني برون سكين. غسول بسيط معتمد ان هو بس بينظف الدهون. كمان عندي غسول حلو برضو بتاع ستارفيل، غسول ستارفيل للبشرة الدهنية، ده برضو غسول خفيف مفيش فيه مقشرات. كمان من شركة نيتروجينا غير النيتروجينا ديب كلين عندي بقى نيتروجينا بينك جريب فروت فيشيال ووش بخلاصة البينك جريب فروت، ده فيه فيتامين سي لان فيه جريب فروت اللي غني اصلا بفيتامين سي.
كمان هم حاطين نسبة بسيطة جدا من الساليسيليك اسيد حوالي 2%، على عكس كل الغسولات اللي بيحطوا 5%. كده احنا خلصنا اول خطوة وهي خطوة الغسول بكل بساطة. نيجي بقى لتاني خطوة وهي خطوة التونر. الخطوة دي انا شايفاها مهمة، في حين ان بعض الناس بتقول عليها انها مش مهمة عادي، ممكن اعمل اسكيب للخطوة دي من الروتين بتاعي. انا شايفة انها خطوة مهمة، وده برضو حاجة يرجع لك. التونر وظيفته انه يقفل المسام ويشد البشرة بتاعتي، وكمان يدي احساس بالفريشنس كده، ومفيش احساس اللمعة والخنقة اللي بتيجي على المسام دي. فالتونر بيشيل الاحساس ده خالص. لو انا بشرتي دهنية جامدة وعندي مشاكل حب شباب ورؤوس سودا ورؤوس بيضة، هستعمل تونر ايه؟ احسن تونر للنوع ده من البشرة وهو لاروش بوزي ايفاكلار تونر، لان ده تونر قوي مليان مقشرات كيميائية. فانا هعمل كده خطوة اكسترا او تزويد للإفكت بتاع التقشير لبشرتي. كمان التونر بتاع كلينيك، بتاع شركة كلينيك، ده برضو حلو قوي لان فيه ساليسيليك اسيد. طيب يا دكتور، لو انا بقى بشرتي دهنية خفيفة او مختلطة، استعمل تونر ايه؟ طبعا الماركت مليان انواع كتير جدا من التونرز للبشرة الدهنية، سواء ميديكيتد او الحاجات الكورية او الحاجات اللي طالعة دلوقتي شركات التجميل. بس انا بحب ارشح كام حاجة في رأيي الشخصي انها حلوة، زي مثلا فيتشي بيوريتي ثيرمال. ده تونر حلو للبشرة الدهنية الحساسة أو المختلطة أو البشرة الدهنية اللي ما عندهاش مشاكل كتير. كمان التونر بتاع شركة نيتروجينا برضه تونر خفيف، يدوب هيقفل المسام ويدي إحساس بالفريشنس ويقلل اللمعة، ما فيهوش مقشرات كيميائية تكون شديدة على البشرة الدهنية الحساسة. كمان التونر بتاع شركة بيكسي. بيكسي طبعا عندها تونرز كتير، بس انا هختار لكم النهارده تونر واحد، وهو التونر بتاع بيكسي بالفيتامين سي. فيتامين سي هيدي جلو ونضاره للبشره الدهنيه والمختلطه، لان هما بيبقوا فاقدين للحيويه شويه. كمان هو تونر هيقفل المسام ويمنع اللمعه، ومفيش فيه اي احماض او مقشرات قويه على البشره. كده احنا خلصنا خطوة الغسول، غسلنا وشنا اول ما قمنا من النوم وقفلنا المسام بالتونر، ولسه ما خرجناش من البيت خالص لسه. نيجي لتالت خطوة وهي خطوة الترطيب، والخطوة دي مهمة جدا جدا يا بنات. وانا في الفيديو اللي فات بتاع البشرة الدهنية اللي شرحت فيه كل حاجة عن البشرة الدهنية، نبهت على موضوع الترطيب ده، واني ما اقدرش اعمل سكيب لخطوة الترطيب خالص. ويا ريت اللي ما شافش الفيديو يشوفه، وهسيب لكم اللينك بتاعه فوق، شوفوه عشان تفهموا الدنيا معايا وتمشوا معايا خطوة خطوة. طب ايه المرطبات اللي ممكن نستخدمها للبشرة الدهنية؟ طبعا في حالة البشرة الدهنية انا محتاجة مرطب خفيف جدا، يكون لوشن، حاجة كده لوشن مش كريم طبعا. وفي طبعا في الماركت حاجات كتير جدا من المرطبات، هرشح لكم منه كام واحد. اول مرطب حلو معايا وهو المرطب بتاع لاروش بوزي ايفاكلار مات، وده مرطب خفيف وحلو وبيدي لوك مات للبشرة، اقدر احطه، ممكن احط بعده الميك اب بتاعي قبل ما اخرج عادي. كمان المرطب بتاع نيتروجينا هايدرو بوست جل. كمان معايا المرطب بتاع ذا بادي شوب ماتيفاينج لوشن. المرطب ده لوشن خفيف مخصوص للبشرة الدهنية، ما بيسبب لهاش اي مشاكل. كمان عندي المرطب بتاع شركة سيتافيل، وده مرطب برضو خفيف مخصوص للبشرة الدهنية. لما نكون اتجهنا لشركات ميديكيتد، تعرفوا ان الشركات دي بتبقى عندها لاينز مخصوصة لكل نوع بشرة. يعني لاين البشرة الدهنية بتاعهم لا يمكن يحطوا فيه حاجة تأذي البشرة الدهنية، لان هم شركات طبية دارسين الموضوع ده كويس جدا. فانا عشان انا دكتورة فانا برشح دايما حاجات طبية. صحيح في الماركت حاجات تانية كتير برضو كويسة، زي بيكسي، ذا بادي شوب، الحاجات الكورية الجديدة اللي طالعة، بس دايما هتلاقوا في الترشيح الاول بتاعي الحاجات الطبية. يا بنات، يا رب يا بنات يكون الفيديو عجبكم. لو عجبكم ما تنسوش اللايك والشير للفيديو بتاعي مع اصحابكم، وما تنسوش تشتركوا معايا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم التنبيهات اول ما اعمل فيديو جديد.